بفيديو اليوم حنجرب اغلى وارخص صحن حلاوة جبن حمصية بكل سوريا. انا عمر معروف، معروف بشوف اكل، قيم وجرب كل شيء موجود بالعالم. اذا بتوصلوني 400 الف متابع حتصير السلسلة بكل العالم، فتابعوني، متابع واحد بيفرق. اول شيء اتجهت لحتى ادور على اغلى محل ببيع حلاوة جبن، دورت بكتير محلات لحد ما رحت على محل وكان سعر الكيلو عندهم بما يعادل 12 دولار، هذا اغلى كيلو يعني 120 الف ليرة. جبت صحن صغير كان سعره 4 دولار، 40 الف. وبعدها رحت لجيب ارخص حلاوة جبن، سعر الكيلو كان 5 دولار، جبت صحن صغير طلع حقه اقل من دولار يعني 6000 ليرة سورية. وهلا خلينا نجرب ارخص صحن حلاوة جبن بكل سوريا واغلى صحن حلاوة جبن بكل سوريا. خلينا نبلش بالارخص. صراحة منظرها ما كتير بيحكي، بس صراحة كتير صدمتني. Wow wow wow، على فكرة والله ابداع، رح تاخذ مني 9 من 10. انا صراحة كثير متحمس للاغلى. منظرها لحاله بيحكي، صراحة بتشهي كثير منظرها. وراح اعطيها تقييم 9.5 من 10. كان بودي صراحة اعطيها 10 من 10، بس الارخص كانت كثير طيبة والفرق بيناتهم ما كان كثير، والله ما عم كذب عليكم، عن جد الفرق بيناتهم مو كثير. وانتم هلا اكتبوا لي شو بتختاروا، الاغلى ولا الارخص؟